السلام عليكم اخوت، بخير كلشي مزيان. مرحبا بكم في الدرس الاول ديالنا ان شاء الله في اكاديميه علي اكسبريس ماروك علي اكسبريس اللي غنديرو فيها الحلقه ان شاء الله، وغادي نوريكم الطريقه كيفاش تليستيو بروداكت بطريقه سهله جدا. دونك في الداشبورد كتحط الماوس على بروداكت، من بعد كدير بوست بروداكت، من بعد كتمشي كتجيب واحد اللين كنحطو هنايا باش تعرف الكاتيجوري ديال البروداكت. دونك فوالا حنا غادي نهزو اللين ديال هاد البروداكت هذا مثلا، غادي نمشيو كونت سيلر ديالنا، بوي كنحطو اللين ديالنا هنايا، بوي كنخليو على اكسبريس كيقلب لينا ها هي الكاتيجوريز. دونك مزيان، دونك كيدينا مباشرة لواحد الصفحة أخرى اللي فيها إن شاء الله غادي نحطو التايتل ديالنا. دونك نمشيو نجيبو التايتل. دونك فوالا ملي دخلنا هنايا نهزو التايتل هدا كومبلي هكا بروسي، بوي كنجيو لهنايا كنحطو التايتل خلاص، كنهبطو كنديرو هادي الاوبسيون هادي ديال اد ملتي لونغويج، كنديرو ترانسليت باش علي اكسبريس ترانسليتي لينا التايتل لجميع اللغات. كنديرو سيف. دونك ملي كنجيو لهنايا بلاصه ديال براند نيم، اغلبيه كيخدموا نو براند. دونك الا خدمتي شي برودوي براند مثلا بغيتي تقلب على البراند ديالو، كتمشي كتكليكي هنايا ابلاي فور براند، بوي كطلع لينا هاد البار هادي كنقلبوا على داكشي اللي غادي البراند اللي غادي نخدموا عليه. دونك جوجل درايف، كنديرو سيرش. دونك كاين جوجل درايف انليميتد، دونك كنكليكيو على هادي كنديرو كونفيرم. اوكي، بغيت نرجعو لهنايا ستور ديالنا، كنهبطو نكملو على الليستين. دونك مي يوزر يونيت هنايا غادي ديرو، لا انا ما تمسوش خليو هكا. نجيو هنا البرايس، بلاصه البرايس غنرجعو ليه من بعد، كنمشيو ديسكريبشن هو هذا. دونك نمشيو نجيبو الديسكريبشن ديالنا. دونك كنجيو لهنايا كنكوبيو هاد الديسكريبشن هذا كيف ما حطو داك السير الاخر، كوبي كولي هكا. بغيت نجيو لهنا ديالنا وكنديرو كولي، كنموديفيو على سميتو ديالنا كيف ما بغينا. مثلا سونطريه، مثلا ندير ليه مثلا هكا، مثلا بحال هكا، موديفي ليه باش يبان كيوت اتيرون ميم طون. حاجه اخرى مهمه هو انك خصك ضروري تشيكي تشوف ياك ما فيه شي ليان ولا شي حاجه اللي بحال مثلا اي باي ولا شي حاجه مثلا شي دوت كوم، شي ليان ديال شي موقع ولا شي حاجه ما خصوش يكون تما. دونك كنديرو كنترول اف، كنجيو هنايا كنديرو اي باي. دونك اي باي ما كاينش، نقلبو على دوت كوم، دوت كوم اوسي ما كاينش. دونك مزيان، بوي كنسيليكسيو على كنسيليكسيونيو على هاد لوبسيون هادي، وكنهبطو كنكملو الليستين ديالنا. بالنسبه للشيبين بريبارين تايم، شحال نتا غادي تشيبي هاد البروداكت؟ كندير بين 2 حتى 3 ايام. هنايا في الباكيج ويت ديما ديرو 0.1. بالنسبه لهادي كتحط واحد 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 صافي وكتهبط. دونك هادشي اللي كدير وها الليستين ديالك واجد. دونك شنو خاصنا هنايا؟ غادي نمشيو نكملو على الليستين ديالنا. نجيو لهنا بلاصه البرايس، مثلا هاد السيرفيس هذا غادي ندير ليه البرايس ب$0.99. نجي هنايا كتب مثلا unlimited ديال الاكونتات. دونك مزيان. دونك حنايا خصنا نقلبو على التصاور. شنو كنديرو هادشي هذا اللي غادي نوريكم دابا. كنجيو شي بلاصه هنايا في الباردوشيش كنطابيو جوجل درايف ستوريج.
دونك جوجل درايف ستوريج، كنقلبو على شي ايكون بحال هادي، شي حاجه اتيرونت اللي نقدر نموديفيو عليها، ولا شي حاجه اللي مزيانه نهزو نديرو لها كوبي كل ونخدمو بها، ماشي مشكل. دونك من بعد ما قلبت لقيت هادي، دونك غادي نكليكي عليه، نجي لهنايا كليك دروات انسبيكتي، نقلبو طلع واحد شوي غيبان ليا واحد اللينك ديال HTML، هو هذا كما كتشوفوا. دونك هو هذا اللينك ديال HTML ديال هاد الفوتو. كليك دروا، كنعاود نكليك دروا، خصني نكليكي عليه نيشان باش تطلع ليا واحد الاوبسيون اللي هي هادي اوبن ان ا نيو تاب. كنكليكي عليها كيطلع ليا لا فوتو، كندير ليها سيف ايماج از، غتطلع ليا على شكل ويب. يعني بهاد الصيغه هادي باش غادي تونجسترا، غادي نقلب فين غادي نونجستريها وغادي ندير ليها سيف. من بعد ما تسيف عندي غادي نمشي نيشان لهاد الموقع هذا اللي هو هذا اللي كتشوفوا قدامكم دابا، اللي هو imageonlineconvert.com. غادي نهز هاد لا فوتو هادي ديال الويب اللي بالصيغه ديال الويب اللي تيليشارجيت، غادي نهزها، غادي نلوحها هنايا وغنتسناها تيليشارجا. هذا كيعطيني كيكونفيرتي ليا الصيغه ديال الويب للجي بي جي. ستارت كونفيرجن، هاي غادي تشارجا. دونك هي لا فوتو، غنديرو ليها سيف، غادي نديرو لها هنايا سيف از، انجستري عندي مثلا سيف بيكتشر. غنخليها بهاد الصيغه هادي، خليو هاد اللين هذا، حيت هاد اللين هذا غيعاونكم في السيو ديال علي اكسبريس. ما ديروش رقم واحد ولا تلينكيوها ولا دير شي سميه اخرى، خليها هكاك. دونك سيف، دونك كنحيدوها دابا وكنمشيو لهنايا كنابلوديوها اولا كنموديفيو عليها. انا كنمشي كنإليستراتور نموديفي عليها شويه. دونك نحيدو هذا، اوكي نو. دونك مورا ما غادي نموديفي عليها غادي نوريها لكم. فوالا دونك التصويره هي غادي نموديفي عليها. دونك فوالا مورا ما موديفيت عليها هي هادي، غنمشي غندير ليها اكسبورت از التصويرات غادي نلوحها بيكتشر، خليها بنفس السميه ديالها وداكشي جي بي يو جي. دونك فوالا اكسبورت ار جي بي سي ام، فوالا ميديوم. دونك سا مارش مزيان. دونك اوكي، دونك كنجيو لهنا ديالنا كنابلوديو لا فوتو، ابلوديو لا فوتو، حطيناها هنايا. دونك كنتسناو كتابلودا. دونك مرة تابلودا كنديرو كونفيرم، فوالا كطلع لينا هنايا. دونك كنديرو نفس البروسيس، كنعاودو بزاف ديال التصاور اولا كنقلبو على التصاور اللي تا هما ديال الدرايف بحال هكا، كنعمرو هاد كاع اللي كيزيدو خصكم تعمروهم باش تطلعو في السيو مزيان. دونك مرة غادي نكمل هادشي غادي نعاود نرجع لكم. دونك فوالا الدراري مرة ما درنا عمرنا كاع لي فوتو، كنجيو كنهبطو كنفيريفيو ياك منسينا شي حاجة، كنرجعو لديك البراند نيو براند. دونك اوكي نديرو سيف. دونك فوالا من بعد ما درنا السيف غنعاود تريفريش هادشي هذا وغادي تطلع لينا ديك البراند. قبيله كنا درنا قلبنا على البراند ديال جوجل درايف، هي غادي نلقاوها هنايا اجوتات، هي جوجل درايف انليميتد كنكروشيوها. دونك فوالا كنمشيو كنفيريفيو الثمن ديالنا، ستوكاج، ديسكريبشن ديالنا كنشوفوه، نديرو واحد بتيت فيريفيكاسيون. دونك فوالا مزيان، كنجيو كنهبطو كنشوفو كلشي ديالنا واش داكشي هو هداك مكروشي كلشي مزيان. مورا ما كنشيكيو كلشي بلي انه كلشي هو هداك كنديرو سابميت.
مرة كنديرو سابميت، دونك مبروك عليكم برودكت از سابميتد. وهذا الشيء هكا، هذه هي الطريقة وهذه هي الميثود ديال ليستين. كان هذا هو الدرس ديالنا ان شاء الله في علي اكسبريس ماروك، مجموعة علي اكسبريس ماروك ان شاء الله. وان شاء الله مرة اخرى ان شاء الله غادي نعاود نشرح لكم كيفاش نقلبوا على البرودكت، داكشي كامل ان شاء الله بشي ديتاي ان شاء الله. ان شاء الله كاملين غادي نوصلوا جميع ان شاء الله، والتوفيق لكم كاملين. تبارك الله عليكم، السلام عليكم.